رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا صديقي؟ عامل ايه؟ يا رب دايما تكون بخير. اهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هنشرح عن ازاي تم رقم فيك للواتساب، وازاي تحمي رقمك من الحظر للناس اللي بتقول لي انا فعلت رقم والرقم اتحذر. كل ده هعلمه لك في الفيديو ده. كل اللي عليك انك تكون مركز معايا في الشرح من البداية للنهاية، وما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل فكرة جديدة. ويلا بينا على الشرح. طب يا صديقي، مبدئيا كده الطريقة عبارة ان هي بوت تليجرام. البوت ده بيفعل ارقام كتيرة زي مصر وزي المانيا وزي اليمن. تمام. زي ما انت شايف اهي الاكواد واصله قدامك. تمام. عندك هنا طبعا لو انت عايز تفعل الرقم بتضغط على اللي هي كلمه ستارت دي، وبعد كده بيظهر معاك الدول بالشكل ده. طبعا عندك هنا مصر وعندك هنا المانيا وعندك هنا اليمن. طيب احسن دوله وصول للكود هي المانيا. تمام. طب مصر بتوصل، بتوصل بس بنسبه 30 40%، يعني ضعيفه خالص. تمام. لو انت بقى طبعا لو انت عايز تغير الدوله، وهنا طبعا لو انت عايز مثلا مصر كده، طبعا كده لو عايز تغير الرقم. طب الرقم بيظهر معاك فوق اهو زي ما انت شايف. انت مثلا ممكن تجرب خمس ست ارقام يتفعل منهم رقم مصري على حسب. انما المانيا دي بص حرفيا في دقيقه بيكون الكود واصل. وزي ما انت شايف اهو الاكواد واصله قدامك، وانا مفعل منه ارقام حرفيا. والكود ده يعني البوت ده افضل البوتات في التليجرام اللي انت تعرف تفعل منه ارقام. تمام. طيب بقى لو انت بتفعل رقم وبعد ما تفعله بكام دقيقه كده بتلاقي الرقم اتحذر، انا هقول لك الحل في الفيديو. ركز انت معايا في عد اخر الفيديو عشان هقول لك ازاي تحل المشكله دي، وازاي الارقام اللي انت بتفعلها ما تتحذرش بسهوله. تمام. طيب بعد ما اخترنا اي رقم كده بتقوم واخده نسخ. تمام. طيب انا سايب لك البوت بدون كلمه باسورد وبدون اي حاجه وبدون ما هضغطه لك في ملف واي حاجه. فكل اللي عليك بقى انك تقدر الفيديو كده بلايك وكومنت وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل فكره جديده احنا بننزلها. طيب اهو ده الرقم شغال معاك. طيب هتستنى كام ثانية كده وهنشوف الرقم هيطلب كود ولا يقول لك حاول بعد الساعة، زي اللي هي الأرقام المخمنة كده. طيب هو هنا قال لك حاول بعد 5 دقايق، طبعا هو كده بنسبة 90% الكود وصل. تمام. طب لو ما وصلش هتقوم مفعل رقم غيره. تمام. هتضغط على اللي هي كلمة تشينج نمبر دي، وتقوم هيظهر لك نمبر تاني، هتقوم طالب الكود عادي بنفس الطريقة كده، هتلاقي الكود وصل لك بنفس الشكل ده كده. طيب بعد ما تستنى 5 ثواني كده او 10 ثواني هتلاقي البوت بعت لك الكود بنفس الشكل ده. طبعا لو الكود وصل هبعته لك بالشكل ده. طب لو ما وصلش هتروح مجرب رقم غيره، وان شاء الله هيفعل معاك ارقام كتيره وتقدر ان انت تفعل من خلاله. بص مش عايز اقول لك 100 رقم ولا 200 رقم، انت ممكن تفعل اكتر من كده. لو انت قاعد فاضي مثلا ساعتين ثلاثه انت ممكن تفعل فيهم 30 40 نمبر. تمام. طيب بقى انت لو رقمك بيتحذر بعد ما بتفعل الرقم، تمام، انا هقول لك تعمل ايه دلوقتي. طب يا صديقي مبدئيا كده اول حاجه التعليمات لسلامه الرقم من الحظر. اول حاجه ما تبعتش من الرقم الا بعد 24 ساعه، يعني مش تفعل الرقم بدقيقه دلوقتي تروح بعدها بدقيقه تروح تبعت لي لاي حد، الرقم كده هيتحذر منك. ما تدخلش اي جروب غير بعد 8 ايام. تمام. عندك هنا طبعا تجنب مراسلة الصور وفيديوهات بياما كتير يعني. عندك هنا طبعا فعل التحقق بخطوتين واربط الرقم بجيميل. عندك هنا طبعا ما تحطش اي صورة خلفية لمدة 5 ايام. عندك هنا ما تنقلش الرقم خلال 24 ساعة. يعني فعلت الرقم دلوقتي عشان مثلا تبعته لصاحبك او صاحبك هو اللي يستخدمه، خلي الرقم ينقله بعد 24 ساعة. وعندك هنا ما تعملش اي جروبات خالص. وعندك هنا تجنب الرسالة الجماعية لان ده بيسبب في حظر الارقام. تمام. لو انت عايز طبعا تفنش رقمك انا منزل الفيديو اللي فات طريقه تفنيش شغاله قسما بالله شغاله 100%. روح انت اسمع الفيديو وما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. وبس كده يا صديقي، اشوفك الفيديو الجاي. سلام.